عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في وصفة جديدة. الوصفة متاع اليوم وصفة فرنسية باش نعملوا لي زيكلير. وصفة بنينة برشا ومشتهية برشا. الوصفة هذه هي مش صعيبة أما دقيقة من ناحية المكونات والطريقة. من تابعوا الفيديو. في المكونات خذيت 125 مليلتر ماء و125 مليلتر حليب، زدت عليهم 20 جرام سكر، 100 جرام زبدة قسيتها هكا مكعبات معناتها تريفات صغار باش في ساعة تذوب. حطيت المكونات على نار هادية حتىش لي ذابت الزبدة ووصلت المكونات هذه لدرجة الغليان كما قاعدين تشوفوا فيها. من بعد ديريكت تكون الفارينة حاضرة. الكمية متاع الفارينة 150 جرام فارينة. ركزوا في المكونات المقادير يلزمها تكون معناتها بالضبط بالميزان. الوصفة هذه ما نجمش نعملها بالكيسان معناها على خاطر تتطلب الدقة في معناتها الميزان المقادير متاع المكونات. خلطها كما شفتوا بالطريقة هذه، خلطتها مليح، دخلتك المكونات الكل اللي تحصلت على العجينة كما هكا، ومن بعد رجعت على النار لمدة 3 دقائق مع التقليب. ما تفوتوش 3 دقائق المهم، سينو كالزبدة تزيد ترجع تفك وترجع تذوب معناتها ترجع تتسيب في وسط الخليط ويفسد لنا الخليط متاعنا. ما تفوتوش 3 دقائق كيما هكا على نار هادية لين يتخلص الخليط من السوائل متاعه معناتها، وتولي كيما هكا وقت اللي تمسها بالسباتول ولا مغرفة واللي هو تخلي كالبلاصة الحفرة هذيك ما ترجعش تتلم. لهنا باش نبدا نزيد في البيض. نحط بالعظمه ونخلط. نجموا تخدموها بالباتور ولا بالبترا معناتها كيما تحبوا نتوما. انا خدمت بيدي خاطر ما نعرفش حسيتها مش ما تتطلبش معناها اني باش نحطها في الالكتريك. لهنا زدت قطرات من الاروما نتاع الفانيليا وقاعدة نخلط هكا بشوية، وكل مرة نزيد بيضة كما شفتوا. نحط كعبة العظام في حاجة نركضها ونصبها جوست باش تسهلي معناتها من بعد كيف نخلطها تسهلي. لهنا قعدت نبدل كل مرة. حطيت المرة الأولى بالفوي ومن بعديك بدلت السباتول، ما ساعدتنيش في التخليط. زدت بدلت سباتول واحدة أخرى اللي نجمت باش نجم نحركها ونخلطها بالباهي. وكما شفتوا لهنا زدت بيضة أخرى بنفس الطريقة نركضها في حاجة ومن بعد نصبها باش هكاك تسهل علينا التخليط متاعها. أنا في الأول حضرت 3 عظمات كما شفتوا الحجم متاعهم متوسط، لكن ما خلطتش الخليط متاعي القوام اللي حاجتي به. وزدت من بعد زدت عظمة أخرى، كعبة عظم أخرى زدتها. وأنتم كما هكا زيدوا بالكعبة وشوفوا القوام. كما شفتوا لهنا القوام مازال معناتها ما هوش اللي حاجتي بيه، مازال معناتها يابس شاد روحه. لهنا باش نزيد كما قلت لكم كما تشوفوا معناتها وقت اللي نعمل هكا الخط بالسباتول يتحفر يولي حفرة معناها. انا حاجتي بقوام يكون مرخوف اكثر، واتو تشوفوه كيفاش يكون القوام الصحيح متاع لي زيكلير. البيضة الرابعة زدتها وأكاها وما زدتش. إذا باش تستعملوا العظم يكون كبير برشا نتصور يكفيكم 3 وانتم بالكعبة زيدوا وشوفوا هو القوام الصحيح اللي لازم يكون عليه الخليط متاعنا. وقت اللي تنزل هكا تعمل حفرة بالماعون ترجع تتلم معناتها ما تقعدش حفرة ويتلصق وتري. في الأول خذيت الدوي هذا لكن غلطت، مش هذايا الدوي اللي حاجتي بيه. حطيت الخليط في بوشة دوي وحطيت الدوي هذا لكن مش هذايا اللي حاجتي بيه. من بعد وقت اللي خرجت الخليط من الدوي ماهوش هو هذاك، علاش بدلت خدمت كعبات ومن بعد بدلت الدوي اللي حاجتي بيه اللي هو هذا. تنجموا تستعملوا معناتها تستعملوه من غير دوي معناتها جوست تحطوا البوش هكاكا بالثقب نتاع البوش تخرجوا، ولا الدوي اللي يكون واسع ما فيه حتى فورمه حتى شكل. انتم احرار معناتها كيفاش تحبوا تعملوه. وانا استعملت التابي هذيا اللي حطيتها على الطبق زاده جوست خاطر باش نشوف الكبر نتاع الكعبه. ما نحبهمش كعبات اللي يبداو قصار، حبيتهم كعبات طويل معناتها باش نقمر الطول نتاع الكعبه. ولهنا كيما قاعدين نشوفوا لميت الكعبات اللي عملتهم من الاول بالدوي اللي قلت لكم غلط مش هو الشكل اللي حاجتي بيه. مسحت التابي ورجعت الخليط هذاك رجعته في البوش وعاودت شكلت كعبات اخرين بالدوي اللي خدمت به. لهنا بالطبيعه الفور متاعنا يبدا سخون، نسخنوا الفور على 180 درجه ودوب ما نكملوا نشكلوا الكعبات متاعنا نحطوهم ديريكت في الفور. هذيكم الكعبتين المدورين معناتها جوست قعدت لي
قعدت لي العجينه ما حبيتش نخسرها، ما تعملش، ما شكليش كعبه كامله، شكلت بهم كعبتين مدورين بالشكل هذاك. لهنا باش نحضر الكريمه حطيت كعبه عظم كامله، حطيتها نورمالمون باش كريم باتيسير نحط الاصفر بركه، لكن حطيت ساعات نعملها نحط كعبه كامله وتجي باهيه مش خايبه. حطيت روم نتاع سيترون، تنجموا تعوضوه بالفانيليا ولا تحطوا سكر فانيليا. حطيت مغرفتين نشا، مغرفتين كبار نشا و3 مغارف كبار سكر، خلطتهم كيما هكايا، دخلت المكونات مع بعضها. ومن بعد زدت 400 ملل حليب. في العاده في الكريم باتيسير نحط 500 ملل حليب، كيف نحبها عاقده برشا نحط 300 ملل، لاني حطيت 400 ملل حليب كلي حبيتها بين معناتها مش سايله ومش عاقده. من بعد ما خلطتهم هكا حطيتهم على نار هاديه، خلطت حتى لين وصلت لدرجه الغليان. ولهنا الكريمه نتاعي حاضره. باش نحطها في معون معناتها واسع في صحن، حطيتها في صحن باش تبرد لي فيسا، معناتها باش فيسا ما تاخذش برشا وقت باش تبرد لي، باش على ما طابوا الكعبات نتاعي، كعبات لي زكلير نتاعي يطيبوا يكون الكريمه معناتها بردت. ما هما طابوا وبردوا تكون الكريمه زاده بردت. غطيتها بابي فيلم اليمونتير كونتاكت معناتها تبدا لاصقه عليها باش ما تعملش هكا الجلده، وخليتها تبرد. لان الكعبات نتاعي كيما تشوفوا فيهم بداو يتنفخوا، بداو يحمروا، محليهم مزيانهم يشهيوا ديجا مازالوا ما طابوش. ولهنا مشيت حضرت زيد الصوص نتاع الشوكولاته، عملت 3 مغارف، ذوبت تقريبا 100 غرام شوكولاته في 3 مغارف حليب وشوكولاته البيضه كيف اكثر كميه الشوكولاته. وما كانش حطيت الحليب خاطر الشوكولاته البيضه جاتني سايله. هذوما الكعبات نتاعي وقت اللي خرجتهم من الفور كيما تشوفوا فيهم كيفاش تنفخوا، الشكل نتاعهم مزيان يابسين كيما قاعدين تشوفوا، معناتها يلزمهم يكونوا هكايا مقرمشين، معناها طيبين من تحت ومن الجهات الكل بالباهي. وكيما تشوفوا وقت اللي ننزل هكا على جناب كيفاش فارغه معناتها من داخل القوام نتاعها. هذاك هو ليزيكلير، يلزم يكون فارغ من داخل، يلزم يكون يتنفخ وفارغ من داخل ومقرمش من برا وطري من داخل. لهنا قاعده ننقب في الكعبات بالطريقه هذيك باش من بعد نعبيهم بالكريمه. ولهنا حليت لكم كعبتين باش نوريكم القوام نتاعهم من داخل كيفاش العجينه فارغه ومنقبه هكا يلزمهم يكونوا فارغين. هذا هو باش تعرف الكلير نتاعك ناجح ولا مش ناجح. ومن بعد عبيت اكل كريمه الكريم باتيسير في بوش جيتابل، وحطيت فيه الدوي هذايا الصغيره جويده بالكل باش نجم ندخلها فك النقب اللي عملتهم. وبديت نعبي بالطريقه هذه كما تشوفوا. وقت اللي نحط الكريمه الكعبه قاعده تتنفخ الماء، هي فارغه من داخل. الكعبات اللي حليتهم كعبتين اللي حليتهم هكايا عبيتهم بالطريقه هذه بالكريمه. ومن بعد نغطس في الشوكولاته بالطريقه هذه عادي، معناتها نغطس في الشوكولاته نخليها نستقطرها ونخليها نحطها في الصحن حتى لين تبرد. لاني باش نقص معكم كعبه باش تشوفوا كيفاش الكعبات من داخل معبين معناتها بالكريمه. الكريمه توزعت على كامل الكعبه كيما شفتوا وانا نقص فيها، حتى مغطسه في الشوكولاته مازالت يابسه القشره نتاعها. ولهنا كيما شفتوا تلما من داخل فارغه، معناها الكريمه وقت اللي نعبيها على 3 جهات تتوزع على الكعبه كامله. هذيك الكعبات المدورين عبيتهم بيدي لما حاله حطيت فيهم شويه نوتيلا كما قاعدين نشوفوا الكعبه من داخل فارغه. دونك الباتاشو نتاعي ناجحه 100%. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه نتاع اليوم وننصحكم بها، ان شاء الله تجربوها على خاطر متاكده اللي باش تعجبكم. نرجع لكم في وصفه اخرى ان شاء الله. تبقوا على خير، في الامان.